نعرف انا شنو عملت، شنو ذنب عملت في حياتي. بغيت نعرف فاش كان كيتفرق الزهر، فين كنت انا؟ علاش انا اللي كنهز الضربة بوحدي؟ علاش؟ باش نخليكم مجموعين، باش نبقاو الصحبة وتبقى الخوه، وفي الاخير كنبقى انا اللي ماشي مزيانه، انا اللي ما كتصلح ما كتسوى. علاش؟ بقى صحاب، بقى صحاب اكثر من حاجة. واخا ذبحتني.